Hi، كيفكم اليوم؟ أنا اسمي مارسيلينو. اليوم رح كون عم بعلمكم رقصة جديدة اسمها Don't You Need Somebody. رح تكون مايا عم تعلمنا إياها. Hi مايا، فاجأتك إيه؟ Okay، رح كون أنا عم بعلمكم إياها ومايا عم تلحقني. Ready؟ أول step رح تكون عم نعملها ايد اليمين لقدام تلحقها شمال، برجع بسكر ايدي and 4 steps على جنب. So it's 1 2 3 and 4 5 6 7 8. تاني ايد and 4 5 6 7 8. Step number 2 بعمل 2 steps على جنب، 1 and 2، بطلع 3 and 4 باجري، 3 and 4 لبرا اجري عم تطلع. So 1 and 2 and 3 and 4. تاني ميلة 7 8. 1 and 2 and 3 and 4 5 6 7 8. Step number 3، 1 and 2 and 3 and 4 5 and 6 7 8 and 1 and 2 and 3 and 4 5 and 6 7 8. So كل شيء عم بعمله هون عم بنقل وزني، عم بحط أول شيء إجري، برجع بروح بكفي لتاني ميلة، بلاقي إجري برجع بكفي لتاني ميلة. Step number 3 اللي هي 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 8. Ready مايا؟ بعد عنا wave من هون 4 مرات wave على كل ميلة. Ready؟ Music stop. Stop. شوف مايا إذا حفظتها. ومين حيعلم الثاني؟ okay برافو مايا، very good. هيك مشاهدينا بنكون تعلمنا هيدي الرقصة. بس تغلطوا وتضيعوا please طلعوا على مايا لأنه حافظتها أكثر منا كلنا، شفتها أنا بهالحلقة. برافو مايا. بشوفكن الله راد بالحلقة الجاية، تابعونا.